السلام عليكم المشاهدين، مرحبا وسهلا بكم في هذا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله نتمناو من الله يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي وكل ما كتمناو. ومرحبا بكم في قناة يوميات فاطمة وحوريه، واشتركوا معنا في القناة الله يجازيكم، ودخلوا عنا وتابوناو عنا في القناة ان شاء الله. واليوم بغينا نديروا معكم واحد الجولة في الوفاق اللي الحي حنا اللي فيه ساكنين، بغينا نديروا معكم الجولة ديال اليوم ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. وعاونونا الله يعاونكم، اللي يعاوننا الله يعاونو. ها فين حنا فين ساكنين دابا؟ حنا ساكنين في هذا الوفاق، صورنا لكم الحي اللي حنا ساكنين فيه. ها هو الحي ديالنا، هادو كامل احياء الوفاق. هذا شارع 50، هذا اللي ماشي الكرونجي، هذا هو شارع 50. ها حي الراحة، حي الراحة المشتل. ها واحد الملعب ديال القرب. ها ساحة العبيدي، ساحة العبيدي هي هذه. هذا شارع 30، ها هو الوفاق. وهذا شارع 30. ها هي ساحة العبيدي هي هذه. واحد ملعب القرب. يلا اليوم خرجنا هاد الخرجه ان شاء الله، واخا كاين شوية ديال العجاج ولكن ماشي مهم. بقينا شحال هادي ما خرجنا ما صورنا لكم والو. اليوم قلنا بغينا نصوروا معكم هاد الجولة هادي ديال اليوم، واخا كاين العجاج شوية شوية لاباس. هو الوفاق هو هذا، راه هذا هو الحي اللي حنا ساكنين فيه. الوفاق العايدي ياك. اييه ها هما البنايات تبارك الله، البنايات التجزئات كلشي جداد، التجزئات كلشي معطي لهم. كاين اللي باني، كاين اللي مزال كيبني، كاين اللي كمال، كاين كلها هو كلشي واحد على حسابو والله، ولكن كلشي واحد وجهدو. اييه كاع زعما حتى 6 مازال سخون الحال. ها الراحة station ديال كتصاوي هكا الوسط، راه شارع السماره من هي كيبان راهم. ها هو مستوصف الوفاق. ها هو سبيطار يلاه جديد يلاه صاوبوه. عاودوا لي كلشي اللي بني فيه واحد الطبيب تبارك الله. هذا هو المستوصف ديالنا حنا ديال حينا، هو هذا، ها هو هاكا، ها هو. ما خليكم بلاصة اللي مصورنا لكم. ايوا كملنا الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم ومرحبا بكم وسهلا، ومرحبا بالمشاهدين ودوك اللي دايرين الاشتراك، الله يجازيهم بخير، وكل هذوك كيتفرجوا كامل في قناتنا وكيعطونا تعاليق واخا نعرفوهم ولا ما نعرفوهم فين ما كانوا. انا كنشكرهم من مدينة العيون الى البلاصة اللي هما ساكنين فيها. لا طنجه. ومرحبا بكم وسهلا. الله انا كنشكركم بزاف، كل هاد الناس كانوا كيتفرجوا في القناة ديالنا. مرحبا بكم وسهلا وهلا، نتلاقى معكم فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.